عندما تتعرض للخيانة من قبل المرأة التي تربطك بها علاقة، سواء كانت زواجا أو ارتباطا عاطفيا، فإنك في تلك اللحظة تشعر بالإهانة الشديدة، ويتملكك غضب هائل، إضافة إلى الإحساس بالانهيار التام واليأس والإحباط. بل إن بعض الرجال، أو لنقل بعض الشخصيات الرجولية، تميل إلى فكرة الانتقام من تلك المرأة. في الحقيقة هذه المشاعر أو الأحاسيس جميعها طبيعية جدا، بل هي رد فعل متوقع بعد التعرض لموقف غير متخيل أو لشيء شعرت فيه بالغدر والخيانة. إذن ما تشعر به أمر مفهوم، لكن الشيء غير المتوقع تماما هو مشاعر المرأة بعد الخيانة. دعني أخبرك بالآثار النفسية التي تتعرض لها المرأة التي تخون أو التي خانتك. اليوم سأذكر لك 7 تأثيرات نفسية تصيبها، وقد تؤلمها أكثر مما آلمك شعورك أنت بالألم. لكن قبل أن نبدأ، لاحظت أن عدد المشتركين في القناة الذين يشاهدون هذا المحتوى قليل جدا مقارنة بعدد غير المشتركين. إذا كنت تشاهد هذا الفيديو ولم تشترك بعد، لا تفوت فرصة الاشتراك في القناة حتى لا يفوتك أي محتوى جديد. الاشتراك هو أبسط وأقوى نوع من الدعم لصاحب المحتوى، ويشجعنا على تقديم الأفضل دائما. لذلك تأكد من الاشتراك الآن. أولا، الشعور الذي تمر به المرأة بعد الخيانة هو الانقلاب النفسي العكسي. في البداية قد تشعر بنشوة مؤقتة أو بحرية مزعومة، لكن هذا الشعور سرعان ما يتحول إلى خوف وقلق وندم. وتشير الدراسات إلى أن المرأة أكثر عرضة للشعور بالذنب بعد ارتكاب الخيانة، مما يسبب لها اضطرابات عاطفية وتوترا نفسيا حادا. ثانيا، تغير كيمياء المخ. تؤثر الخيانة على دماغ المرأة عندما تدخل في علاقة سرية، إذ يبدأ الدماغ بإفراز هرمونات مثل الدوبامين، لكن بعد انتهاء لحظة الخيانة تنخفض هذه الهرمونات انخفاضا حادا، مما يشعرها بالاكتئاب والتوتر وعدم الاستقرار العاطفي. المرأة عندما تخون فإن ذلك يؤثر بالفعل على علاقتها المستقبلية، حتى لو لم يكن هذا التأثير واضحا للآخرين أو لم يظهر بشكل فوري، إلا أنه موجود وحقيقي. بعد خيانة الرجل قد تجد المرأة صعوبة في بناء علاقة مستقرة أو الدخول في شراكة ناجحة. لماذا؟ لأنها تصاب بالشك وعدم الأمان، وقد تواجه هي نفسها خطر الخيانة من قبل الرجل الذي خانت معه. بالإضافة إلى ذلك تشعر بعدم الثقة في نفسها وفي الآخرين. عندما تخون المرأة تصبح غير قادرة على بناء مستقبل زوجي سليم، لأنها تعيش في حالة دائمة من عدم الأمان والشك. هذا الشعور السلبي يؤثر عليها بشكل عميق، مما يعيق قدرتها على تكوين علاقة صحية ومستقرة في المستقبل. ولا يتوقف الأمر عند الجانب النفسي فقط، بل تمتد آثار الخيانة إلى الجانب الجسدي أيضا. قد تفقد المرأة شهيتها للطعام، أو تعاني من القلق المزمن، أو حتى ضعف المناعة. كما يمكن أن تظهر عليها علامات جسدية مثل تساقط الشعر ومشاكل البشرة، وكل هذه الأعراض تكون نتيجة التوتر والخوف المستمرين. هذا الخوف قد يكون مرتبطا بإمكانية اكتشاف علاقتها السرية، أو بسبب الشعور الدائم بالذنب لقيامها بفعل خاطئ. في النهاية هذه المشاعر السلبية تنعكس عليها جسديا ونفسيا، مما يجعل التعافي وبناء علاقة جديدة مهمة شاقة للغاية. من أكثر الأمور إيلاما وصدمة أن تدرك المرأة التي تخون أنها لم تكن سوى مجرد نزوة عابرة في حياة رجل آخر. في البداية قد تظن أن هذا الرجل أفضل منك، لكن الحقيقة المرة التي تكتشفها لاحقا هي أنها كانت مجرد محطة مؤقتة في حياته. عندما يبدأ ذلك الرجل بإهمالها أو إقصائها، أو عندما يدخل امرأة أخرى إلى حياته ويتعامل معها بقسوة، تبدأ هي بفهم النقطة الأهم، أنها أدركت قيمتك الحقيقية متأخرة. لكن للأسف هذا الإدراك يأتي بعد فوات الأوان، بعد أن تخسرك وتفقد العلاقة التي كانت بينكما. في تلك اللحظة تشعر بمقدار ما كنت تقدمه لها وجهدك الدائم لإرضائها، بينما كانت هي تعاملك بتوتر واضطراب بسبب وجود شخص آخر في حياتها. لكن حين يغيبك عنها تدرك أنها خسرت كل شيء، ولا يبقى أمامها سوى الشعور بالندم. تظل تندم طويلا لأنها أضاعتك باختيارها، وفقدت الشخص الذي كان يقدرها حق التقدير. النقطة التالية وهي الخسارة التي تتكبدها المرأة، خاصة إذا كانت متزوجة ولديها أطفال، تكون في الحقيقة خسارة غير متوقعة. فعندما ينكشف الأمر تفقد احترام أطفالها،
وتصبح نظراتهم إليها مصدر ألم شديد وقسوة بالغة عليها. كما أن المرأة التي تخون ويكشف أمرها تتعرض لفقدان ثقة المقربين منها، أصدقائها، عائلتها، بل والمجتمع كله الذي ينظر إليها على أنها امرأة خائنة. في هذه الحالة تكون الخسارة قاسية وغير متوقعة، لأنها لا تقتصر على فقدان شريكها فقط، بل تخسر نفسها حرفياً، وتفقد مكانتها الاجتماعية، وتخسر أطفالها وكل المحيطين بها. هذا الشعور يجعلها تدرك حجم الجرم الذي ارتكبته في حق نفسها وعائلتها وأطفالها وزوجها. أريد أن أقول لك كلمتين. بعض النساء بعد هذه الهزة العنيفة التي تقلب حياتهن رأساً على عقب يكتشفن شيئاً لم يكن بالحسبان، أن الخيانة لم تكن مجرد فعل خاطئ أو قرار لحظة ضعف، بل كانت نداءً صامتاً من أعماق النفس، نداءً يقول: هناك شيء مكسور في داخلي منذ وقت طويل. في البداية قد لا يدركن ذلك، قد يعتقدن أنهن فقط بحثن عن الاهتمام، عن الدفء، عن الاحتواء، لكن مع الوقت ومع السقوط تبدأ الحقائق تتكشف. الخيبة، الندم والوجع كلها تدفعهن للتأمل، للمحاسبة، للتفتيش في الداخل عن تلك النسخة القديمة التي كنا عليها قبل أن تتغير الملامح والقرارات. وهنا تبدأ مرحلة التحول. بعض النساء يقررن أن هذا السقوط لن يكون نهاية، بل بداية مختلفة، بداية تبنى على مواجهة الذات، على فهم أعمق للحاجات والمشاعر، على التعافي من الداخل. يتعلمن أن قيمتهن لا تقاس برأي الآخرين ولا بحب رجل، بل بشعورهن تجاه أنفسهن. بعضهن يعدن أقوى، أنضج، أكثر وعياً، يبدأن بوضع حدود واضحة ويعيدن ترتيب أولوياتهن، ويصلن إلى قناعة أن الحياة لا يجب أن تكون قائمة على الصبر فقط، بل على الاتزان والاحترام المتبادل. لكن ليست كل امرأة تخرج من هذه الدوامة ناجية. البعض يغرق في الصمت، يصعب عليه مواجهة المجتمع، أو حتى مواجهة المرأة التي تراها كل صباح في المرآة. تشعر بأنها فقدت كل شيء: الزوج، الأبناء، الأصدقاء، وربما حتى اللهفة للحياة نفسها. الندم لا يفارقها، والذنب يتحول إلى ظل يلاحقها في كل لحظة. أحيانا تكون قد نجت من الفضيحة، لكنها لم تنجو من جلد الذات، وهذا بحد ذاته أقسى أنواع العقاب. الناس قد يغفرون، الزوج قد ينسى، الأصدقاء قد يتفهمون، لكن السؤال الأهم: هل المرأة التي خانت تستطيع أن تسامح نفسها؟ لأن الحقيقة الصادمة هي: أخطر خسارة بعد الخيانة ليست انهيار الزواج ولا فقدان المكانة الاجتماعية، بل انهيار صورة الذات. فحين تفقد المرأة احترامها لنفسها تكون قد خسرت أكثر مما تتخيل. بعد كل اللي سمعته اليوم، هل تعتقد أن المرأة التي خانت مهما كانت ظروفها تستحق فرصة ثانية؟ هل يمكن أن نغفر لها إذا شعرت بالندم الحقيقي؟ أم أن الخيانة بالنسبة لك خط أحمر لا يغتفر مهما كانت الأسباب؟ هل ترى أن المجتمع ينصف المرأة في هذه المواقف؟ أم أن القسوة عليها مضاعفة لمجرد أنها امرأة؟ اكتب رأيك في التعليقات وخلينا نسمع وجهة نظرك بصراحة. نقاش مثل هذا ممكن يفتح عيون كثيرة من الناس. شكرا على المتابعة. إذا استمتعت بالفيديو لا تكن خجولا، اترك تعليقا، وإذا لم يكن لديك ما تقوله فقط اكتب تم لأعلم أنك وصلت إلى النهاية. إذا لم تكن قد اشتركت بعد فما الذي تنتظره؟ اضغط على زر الاشتراك وانضم إلى قناتنا. اهتمامك يعني العالم بالنسبة لنا. إلى اللقاء.